مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويسمعنا. نغفر زلا نوصل أهلا، لأن رمضان يجمعنا، لأن رمضان يجمعنا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ معاكم بقى ام ريان. يا رب يكون كل فيديوهاتي بتحبوها وبتتفرجوا عليها. كل سنة وانتم طيبين. طبعا بمناسبة رمضان، ايام جميلة، ايام مباركة. النهارده جايبه لكم روتين. انا شقلبت المطبخ بتاعي من فوقيه لتحتيه، طلعت كل الحاجة دي ورجعت ارجعها تاني واغسلها. شوية منظمات جديدة جبتها، اللي هو ديت بتحط فيها بس الحاجة بتسهل لك حاجات ايه كتير. و200 جنيه جبت مفارش جديدة 7 متر تقريبا او 8، وغيرت المطبخ لحاجة جديدة كده تسر ايه العين وتجديد برضو ايه في المطبخ. وقمت بقى ايه دعكة كل حاجة المطبخ. بعد كده دخلت كل حاجة تاني مكانها بترتيب ونظمتها. بصوا احنا في رمضان، ربنا يعين كل ام واقفة بتطبخ وهي صايمة صراحة. وانا بنزل بعد الفطار على طول شغلي. فربنا يعين كل واحد على حاله. فقلت ايه بقى، الترويقة ديت هتغنيكي شوية، توفر لك وقت شوية، دوبك على قد الطبيخ شوية بس كده. فبتبقى الحاجة سهلة شوية. انا هنا بقى غيرت المفارش بتاعتي خالص. جبت المفارش دي المتر ب30 الصراحة. جبت حوالي 7 متر تقريبا او 8، والله مش متذكرة بالظبط، لا 7 ل8، عشان زوجي هو الصراحة اللي جابها لي. تغيير من باب التغيير، 200 جنيه غيرت المطبخ. تحس كده بأجواء رمضان بقى واستعدادات، وبصوا جو جميل. دايما انتوا صنعوا الفرحة زي زمان كده، لما الواحد كان بيمسك الفانوس اللي بشمعة. يا ترى حد كده حضره؟ انا كان اسعد ايام حياتي امسك الفانوس اللي بشمعة ده بقى، واطلع انا وصحابي البنات كل واحد بفانوسه بره، ونقعد بقى نغني ونضحك ونفرح. طبعا ولادنا، يعني شايفه انا ولادي مش عايشين الاجواء دي. بحاول اعيشها لهم، بحاول ان انا ايه يعيشوا جزء من اللي احنا عشناه. والله هي دي ذكرياتنا، وهي دي فرحتنا، وهي دي اسعد ايامنا. يا رب يسعد ايامنا جميعا يا رب، احنا وانتوا. ما تنسوش بقى في رمضان تدعوا لانفسكم كتير بصلاح الحال. بصلاح الحال في كل حاجة، بصلاح الحال في الصحة، بصلاح الحال في العمل، بصلاح الحال في أمر أنت مستصعباه، بصلاح الحال في تربية أولادك، في صلاح الحال في كل حاجة. الدنيا دايما أنا بقولها دار شقاء. ارضي، احمدي ربنا، الحمد لله. عفري فيها. تقبلي كل حاجة بتحصل، وارضي، لأن ربنا عمره ما بيعمل حاجة لبني آدم إلا فيها الخير. ربنا رب خير، رب قلوب. فربنا يا رب يسعد أيامنا جميعا ويصلح حالنا ويكتب لنا كل الخير. هنا بقى شفتوا كل المواعين دي كانت بره، ارجعها تاني ونظبط مطبخنا كده. اذكروا الله، لا اله الا الله. اتمنى بقى اللي ما لغايه دلوقتي مكمل معايا الفيديو وما اشتركش في القناه ينزل يشترك في القناه ويفعل زر الجرس، عشان كل حاجه جديده باذن الله انا بعملها توصل له. باذن الله اكون ضيفه خفيفه عليكم، وادخل قلبكم بحق الايام المفترجه دي. طبعا انا عندي هنا طقم التوابل ده تهمه طقم صيني. هو طبعا الواحد لما كان بينقي بقى في جهاز وكده كان بينقي الشكل وكده،
بس والله لا، يعني انا انصح كل بنت بتجيب دلوقتي نقي حاجه خفيفه، حاجه سيمبل كده بسيطه. ما تجيبيش حاجه تقيله على ايدك تقدريش تاخدي منها توابل، كل شويه تجيبي. انا صراحه جبت طقم بلاستيك علشان دوت تقيل على ايدي قوي، وعلى طول بقى الوقعه بتاعته كسر. فالبنات، نصيحة للبنات اللي لسه بقى بتتجهز دلوقتي وداخلة على جواز ان شاء الله، ما تختاريش بقى الحاجة الواو والشكل، اختاري الحاجة العملية. انا لما اختي جت تتجوز الصراحة جبت لها حاجات كتير آه عملية. خدت بقى من خبرة بقى اللي انا قبلها، ايه اللي ضرني وايه اللي نفعني، ايه الحلو ايه الوحش. ف انتوا توكلوا على الله كده، جيبوا حاجة خفيفة برضو جميلة وتنفعكم. يا رب يا رب يرزق كل بنات المسلمين بالأزواج الصالحة، عاجل ليس آجل، يفرح قلوبكم يا رب. هنا بقى نرجع الحاجة دي كلها مكانها. خلوا لكم كده يا بنات في الفرم تعملوه. آه دايما حاجة بينك وبين ربنا، طبعا ما اقدرش اقولك ايه لان انتوا عارفين اكتر مني. خلي حاجة كده بينك وبين ربنا محدش يعرف. لما تقيمي الليل ما تقوليش لحد. هتقولي لي قيام الليل، اقول لكم اللي بيقرا قرآن كتير ما يقولش لحد، اللي بيحب يصوم كتير ما يقولش لحد. ما علشان الحاجات دي الصراحة آه العين بتحسد. هتقولوا لي في الصلاة، في الصلاة يعني خلي وردك. وكمان انت تعرفي حد ليه؟ انت بتصلي لمين؟ للناس ولا لربنا؟ لا، صلي لربنا، ادعي ربنا، خلي قلبك مع ربنا، انتظري من ربنا، توكلي على ربنا. ربنا رب قلوب. اللي في قلبك ان شاء الله ان شاء الله ربنا يجازيكي بيه باذن الله. كل واحد ياخد على قد اللي في قلبه. دعوة حلوة. كل واحد اللي في قلبه شر ربنا يديله، واللي في قلبه خير وحب ربنا برضو يعطيه ويديله. لأول مرة بقى يشوفني بقى ومشتركش في القناة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس علشان أي فيديو أعمله إن شاء الله يجيله إشعار بيه ويتفرج عليه. إن شاء الله بإذن الله أكون بقدم محتوى يعجبكم. ما تنسوش بقى لايك حلو وكومنت حلو ودعوة حلوة بصلاح الحال لينا وليكم بإذن الله. هنا بقى خلاص بقى ايه بنرص الحاجة، رجعها مكانها بعد ما غسلناها ونضفناها ونشفناها كده. رمضان اهلا اهلا رمضان، والله بعودة يا رمضان. هنا خلاص بقى جهزنا لايه رمضان. ربنا يجعل كل ايامنا خير وسعادة وفرح، وكل اللي نفسه في حاجة يتمناها يا رب ويتمناها ربنا يحققها له ويرزقه سعادة الدارين، دار الآخرة ودار الدنيا. انتوا بقى عايزة اشوف ايه بقى رأيكم في رصي وتنظيمي. يا رب يكون كل حاجة بعملها تعجبكم، ولو مش عجبتكم يعني قولوا لي ايه رأيكم. هنا بقى خلاص انا بغلي اللبن، وحاطة طبعا فول هنا يعمل عشان رمضان ان شاء الله. طبعا انا هنا الموبايل محطوط، انا بتفرج على مسلسلات تركية، متابعة مسلسلات تركية، بعشق مسلسلات تركية. فقلت وانا بقى بعمل كده حاجة تخليني هنا. طبعا فنشت بقى وخلصت الحمد لله. اهو معاكم الحاجة. طبعا قفلت بقى الإضاءة والنور وهديت